يلا بينا. ازاي تحولي بشرتك من كده لقمرايه كده؟ بصوا، انا لما بكون هعمل سكين كير عميق لبشرتي وهطلع رؤوس سودا وخطوات كتير وشيفنج والجو ده، بحب استغل قوي فرصه اني واخده شاور بالميه السخنه واخرج كده، بيبقى الجلد لسه طبعا طري والمسام مفتوحه، واروح عامله خطوات السكين كير بتاعتي. او لو مش واخده شاور هنعمل جلسه بخار، اللي هي بيبقى اصلا الجهاز ده بيبقى اخره 10 دقايق، هو بيطفي نفسه بعد كده. وطبعا لو ما عندكيش جهاز البخار عادي، استخدمي طبق فيه ميه سخنه كده وتعرضي للبخار بتاعه شويه. خطوه البخار دي بنات ما تعملوهاش كل اسبوع، اعملوها في الروتين الشهري بتاعكم، اللي هو بيبقى كل شهر، كل شهر ونص، كل شهرين، حسب ما تلاقي حاله بشرتك محتاجه يعني. المهم ان انت كمان لما تيجي تعرضي بشرتك للبخار ما تنزللوش انت كده، فاهمه؟ وما تقربيش قوي من البخار بتاع الميه. خلي الجهاز مسافه ما بينك وما بينه كده قيمه 20 25 سم، وخلي انت وشك يبقى عمودي على البخار، يبقى البخار طالع لبشرتك كده وانت بشرتك ثابته وعموديه عليه كده. برده ممكن تبلي فوطين على فكره بميه سخنه وتركزيهم على اماكن المسام، لان هي دي بالذات الاماكن اللي بتبقى دهنيه، هي والمناخير كده، لو انت حابه انك تطلعي منها اي دهون ورؤوس سودا وكده. بعد خطوه حمام البخار تيجي خطوه التقشير، علشان تشيلي بيها اي جلد ميت من على البشره، وتستغلي برده ان المسام لسه مفتوحه. ده المقشر بتاع اكيور اللي انا وريته لكم في مشتريات نون. هاخد منه كده. ايه ده عامل زي الحبيبات كده، خشن شويه، غريب قوي. ده مشروب بالراحه على بشرتكم لان حبيباته خشنه شويه. قشر بيه بالذات المناخير وحوالينها كده، والخدود اللي هنا اماكن المسام، وهنا كل الاماكن الدهنيه اللي ببشرتي. انتوا عارفين الرمل المقشر حبيباته عامله زي الرمل، خشنه بشكل وما بتدوبش تحت الايد ابدا. معلش، هو ايه ده؟ ايه الخضار ده؟ يعني هو ده مقشر بينضف البشره ولا بيسيب لون على البشره كده؟ بصوا القطنه، بصوا كاني مش غاسله وشي بقالي 10 ايام. هو ليه بيسيب لون كده؟ غريبه قوي. بس نضف البشره بشكل مريب والله. بصوا حتى مناخيري لسه كمان ما شلتش الرؤوس السوداء، هو بينضف. ابره الرؤوس السوداء دي لعنه، وتجيب لك كدمات وبقع في بشرتك لو استخدمتيها غلط. يعني لو فضلتي ان انت تتكي كده على بشرتك جامد، انت هتعملي بيها علامات ما يعلم بيها الا ربنا. انا لحد الان والله ممكن ساعات تفلت مني وتعملي علامات، فالاحسن ان انت تبعدي عنها، او ان انت تيجي من جنب الرؤوس السوداء كده وتطلعيها كده بالراحه. بصي هي هتطلع معاكي على طول، الدهون او الرؤوس السوداء من جنبها كده، وتروحي ضغطه من تحتها كده وهي هتطلع على طول. خلصتيها وشيها بالكحول. انا حطيت تنت لان انا كده كده قشرت شفايفي بالمره بنفس المقشر اللي استخدمته لبشرتي. نرجع لخطواتنا. بعد خطوه التقشير تيجي خطوه الشيبنج، بس قبل ما تستخدمي الشفره لازم ترشيها بالكحول كويس. رشيها كده قوي وسيبيها لحد ما الكحول يطير. عقبال ما الكحول يطير من على الشفره تاخدي كده جل صبار وتحطي كميه حلوه على بشرتك. والله ما عارفه اقول على نفسي ايه. شايفين ده؟ انا جايباه على اساس ان هو علبه جل صبار لتهدئه البشره. بصوا طلع ايه؟ براغيه قوي كده، لقيته غسول وهو مكتوب عليه اصلا كلينزر لتنظيف البشره. مش عارفه ازاي والله العظيم، انا بشتري الحاجات اقسم بالله ساعات بعمى، مش ما تفهموش. المره دي ده جل صبار. هندهن بقى بشرتنا ايه؟ كميه حلوه كده جل الصبار. خطوه الشيبنج نروح مميلين الشفره شويه بس كده، وبميل كده بسيط تشدي الجلد شده بسيطه وتنزل. غسلت بشرتي وغسلت الشفره معايا على فكره تحت الميه. بعد كده بقى تيجي خطوه الماسك. ده ماسك بنات اللي هو بيبقى الماسك التيني الباودر ده وعجناب ميه. اكتر ماسك اما بمشي عليه بيشفط لي كل الدهون الزايده اللي في البشره، بيصفي البشره كده وبيخليها شكلها جميل. ماسك التيني ده بنات مناسب لاصحاب البشره الدهنيه والمختلطه، يحطوه على الاماكن اللي هي بتزيت وبتدهن عندهم او فيها مسام، ان هو فعلا بيشفط كل الدهون الزايده اللي في البشره. فانت لو بشره عاديه او جافه انت مش عايزاه خالص يعني. بس هتقعدي بقى كده قيمه 10 دقايق ربع ساعه، او مثلا تخليه لحد ما يجف خالص، وما يستحسن ان انت ما تتكلميش عشان ما تكسريش خطوط تعبيريه في وشك، وبعد كده تشطفيه بميه دافيه. بصوا ده شكله كده بعد ما نشف. اروح بقى اغسله بميه دافيه وارجع لكم. بصوا يا بنات، الخطوه المهمه اللي انتوا تعملوها، ما تتنشفوش بشرتكم بالفوطه اللي انتوا بتنشفوا بيها جسمكم، لا خلوا دايما بتبقى فيه فوطه صغيره كده لوشكم، او مثلا منديل وتنشفوا بيه البشره وترموه. بنات محدش يمشي الشفره على منطقه الشنب. منطقه الشنب بتتعمل افضل حاجه ليها الخيط، وهقول لكم على تركايه اخدتها من واحده اجنبيه. بصوا بقى التركايه اللي انا اخدتها من الاجنبيه، لو ما بتعرفوش تظبطوا مقاس الخيط وبيطلع مره منكم طويل ومره منكم قصير، بتعملوا ايه؟ بتجيبوا بكره الخيط، وقبل ما تقصوا الخيط طبعا بتقيسوا ان الخيط يكون دبل، يكون من هنا كده تقيسوه لحد حرف الودن هنا وحرف الودن هنا، فاهمين؟ قالت المقاس ده هو اللي بيظبط معاكم مقاس الخيط، وانا لما جربتها والله طلعت صح. ما تيجوا تعملوا منطقه الشنب ما تعملوهاش على الناشف، عشان البنات اللي بتحبب زي كده وبتتقرص بسرعه وبيطلع لها حبوب هنا. حطوا جل صبار، الله ساقع، حطوا جل صبار كده في المكان اللي هتمشوا عليه الخيط، واشتغلوا على جل الصبار ده. البشره لو كانت بتتكلم كانت شكرتني، بقت بتتنفس كده. كده خلاص بقى خلصتي تنظيف بشره.
تعملي بقى خطوات السكين كير بتاعتك. اول خطوه في السكين كير بتبقى التونر بعد غسيل البشره، وعقبال ما التونر يتشرب هحط كريم لتحت العيون من سان باي مي ده، نتفه بسيطه كده. بعد خطوه التونر بتيجي خطوه السيروم، حسب مشكله بشرتك او حسب الهدف اللي انت عايزاه من السيروم تشتريه. عايزه نضاره تشتري فيتامين سي، عايزه مثلا ترطيب تشتري هيلورونيك، عايزه تعالجي المسام شويه تشتري نياسيناميد كده. السيروم ده اللي انا بستخدمه دلوقتي اللي هو ريدل شوت 100 نسبه 100. بطبطبه كده جوه الايه المسام، ان هو عباره عن ابر صغنطوطه كده. حطيت حمض هيلورونيك على شفايفي عشان ترطبها، بس نديتها الاول. استخدم سيرم مافالا للحواجب، هو للحواجب والرموش، بس انا بستخدمه للحواجب عشان انا عينيا حساسه قوي، بيطلع لها اكياس دهنيه من اقل منتج، من اي منتج. انا بحط مافالا، بحاول ان انا اخشن ايدي بالفرشه كده في الجلد بالراحه، عشان ايه يعني زي اشكشك الجلد كده ويعمل مفعول، فاهمين؟ وبنفس اتجاه نمو الشعر كده، ما تنعكشوش الشعر كده. لترطيب الشفايف هستخدم اللانيج الكوري ده، حلو قوي لترطيب الشفايف بالليل قبل النوم، بيشتغل كده على تدويب الجلد الميت، فحلو قوي. فوق الكريم اللي هو كريم الريتينول اللي انا حاطاه الموف ده بتاع سان باي مي، بحط كريم كيلز كده نتفه بس كده. بعيد الترطيب تاني علشان الريتينول ما ينشفش تحت عينيا ويعمل لي التهابات. بعد طبعا اللي انا عملته ببشرتي ده هحط ذا اوردينري علشان يشتغل على ترميم حاجز البشره وانا نايمه كده، اللي هو البينك ده. السيرم ده خطير لترميم حاجز البشره والترطيب، بصوا الترطيب واللون حلو قوي. اخر خطوه هختم بيها بقى خلاص السكين كير بتاعي، هحط المرطب ده من اولي، هو صغنطوطي كده بس ترطيبه حلو قوي، اصلا مرطبات اولي كلها خطيره صراحه. زوم كده شويه، شايفين؟ ما عليكم من التهابات البشره دي، الصبح هتصحوا هتلاقي بشرتكم دي مرهم، بس البشره بقت بتتنفس. وبصوا النظافه خطيره.